അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. ഈ മജ്ലിസിന്റെ മശായിഖന്മാരുടെ പേരിൽ നമ്മൾ ഫാത്തിഹ വിളിക്കേണ്ടത് ഇൻഷാ അള്ളാഹ് ഞാനിവിടെ ഓതി കേൾപ്പിക്കാം. ഇത് രൂപത്തിൽ എല്ലാവരും ദിവസവും ഈ ഫാത്തിഹകൾ നമ്മൾ പതിവാക്കുക. ഈ ഫാത്തിഹകൾ ഓതാൻ ഇത് വിളിക്കാൻ അറിയാത്ത ആളുകൾ ഈ ഫാത്തിഹ നമ്മൾ ഓതുന്ന സമയത്ത് ഇതിനോടൊപ്പം നമ്മൾ ദിവസവും ഇത് ഓതാൻ ശ്രമിക്കുക. ഈ വീഡിയോ എടുത്ത് ഓപ്പൺ ആക്കിയതിൻ്റെ ശേഷം ഇൻഷാ അള്ളാഹ് ഞാൻ ഈ ഓതി കേൾപ്പിക്കുന്ന രൂപത്തിൽ എന്നോടൊപ്പം ഇൻഷാ അള്ളാഹ് ഇത് ഓതാൻ വേണ്ടി ശ്രമിക്കുക. നമ്മൾ ഫാത്തിഹയിലേക്ക് കടക്കുകയാണ്. ഇൻഷാ അള്ളാഹ് അള്ളാഹു നമുക്ക് തൗഫീഖ് നൽകുമാറാകട്ടെ. ഇലാ ഹളറത്തി സയ്യിദിനാ വശഫീഇനാ മുഹമ്മദിൻ സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم وإلى حضرة ملائكة الله المقربين جبريل عليه السلام وميكائيل عليه السلام وإسرافيل عليه السلام وعزرائيل عليه السلام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم وإلى حضرة غوثنا وقطبنا وسندنا الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم وإلى حضرة أحمد الكبير الرفاعي قدس الله سره العزيز. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم وإلى حضرة خواجة معين الدين الجشتي الأجميري قدس الله سره العزيز. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم وإلى حضرة إبراهيم البادش اليربدي قدس الله سره العزيز. اللهم وإلى حضرة صدقة الله القاهري قدس الله سره العزيز. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم وإلى حضرة قطب العالم رئيس الزاهدين مشارق الأرض إلى مغاربها الشيخ محمد أبي بكر المدوري قدس الله سره العزيز. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.